المنتخبات بينت بان على المستوى ديالو قويه. شفنا اقصاء البلد المنظم قطر بالبلاد ديالو، يعني تقصى امام منتخبات اللي ما كانتش معروفه، لا سوريا ولا فلسطين، اللي خلق بصراحة بينوا على امكانيات كبيرة وبينوا واحد المفاجاه. شفنا الاقصاء ديال المنتخب الجزائري اللي كان كلشي مرشحة باش يوصل للنهائيات امام المنتخب الاماراتي. شفنا الحماس اللي لعب به المنتخب الاماراتي. المنتخب الاماراتي ماشي واحد المنتخب قوي، عنده نقاط ضعف surtout في الدفاع ديالو، حارس المرمى. نتمنى المنتخب، مع العلم تتوفر على لاعبين اجانب surtout من البرازيل ومن الارجنتين، يعني عندهم واحد المستويات كبير، وكاين لاعب مغربي اللي تا هو قام بواحد فايز، عصام فايز، اللي قام بواحد المقابلة كبيرة وكان عنده واحد الدور كبير في التاهل الى نصف النهائي. ولكن انا متاكد ان شاء الله المنتخب المغربي غادي يتجاوز ان شاء الله المنتخب الاماراتي وغيوصل للنهائي ان شاء الله.